اللهم صل وسلم وبارك على روح سيدنا محمد في الأرواح. اللهم صل وسلم وبارك على جسد سيدنا محمد في الأجساد. اللهم صل وسلم وبارك على قلب سيدنا محمد في القلوب. اللهم صل وسلم وبارك على صدر سيدنا محمد في الصدور. اللهم صل وسلم وبارك على علم سيدنا محمد في العلوم. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. يا أكرم الأكرمين يا ذا الجلال والإكرام، يا أكرم الأكرمين يا ذا الجلال والإكرام، يا أكرم الأكرمين يا ذا الجلال والإكرام، يا أجود الأجودين يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام، يا أحكم الحاكمين يا ذا الجلال والإكرام، يا خير الرازقين يا ذا الجلال والإكرام. الحمد لله رب العالمين، والحمد بالحمد رب الأولين والآخرين، والحمد بالحمد رب الأرض والسماوات، والحمد بالحمد رب الليل والنهار، والحمد بالحمد رب النجوم والأشجار، والحمد بالحمد رب الشمس والقمر، والحمد بالحمد رب المشرقين ورب المغربين، والحمد بالحمد رب القبلتين، والحمد بالحمد رب البيت المعمور، والحمد بالحمد رب الملائكة المقربين، والحمد بالحمد رب أول بيت، والحمد بالحمد رب البيت العتيق، والحمد بالحمد رب الأنبياء والمرسلين، والحمد بالحمد ربنا الذي أعطى كل شيء، والحمد بالحمد ربنا الرحمن المستعان، والحمد بالحمد ربنا الرحمن على العرش استوى. اللهم يا من على العرش استوى، يا من خلق فسوى وقدر فهدى، وأعطى كل شيء خلقه ثم هدى، يا من هدى من الضلال وأنقذ من الجهالة وأنار الأبصار وأحيا الضمائر والأفكار، يا من تسمع كلامنا وترى مكاننا وتعلم سرنا وعلانيتنا، لا يخفى عليك شيء من أمرنا. نحن البعثاء الفقراء المستغيثون المستجيرون الوجلون المشفقون بذنوبهم معترفين بذنوبهم. نحن الضعفاء المساكين. إلهنا نسألك مسألة المساكين، ونبتهل إليك ابتهال المذنب الذليل من خاضعت لك رقبته وفاضت لك عينا وظل لك جسده ورزم لك أنفه. إلهنا لبيك وسعديك، والخير كله في يديك، والشر ليس إليك، نحن بك وإليك تباركت وتعاليت. لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، نستغفرك اللهم ونتوب إليك، نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. إلهنا ذكرك قوت القلوب وقرة العيون وسرور النفوس وروح الحياة وحياة الروح. ما تابت الدنيا إلا بذكرك ومعرفتك، ولا الآخرة إلا بقربك ورؤيتك. يا حبيب التائبين، يا سرور العابدين،
يا أنيس المنفردين، يا حرز العاجزين، يا قرة أعين العارفين، اعترفنا بمعرفتك يا رب المرسلين، اعترفنا بربوبيتك يا إله العالمين، اعترفنا بألوهيتك. اللهم إنا نحمدك ونستعينك ونستهديك، نستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك كله، نشكرك بنعمة الإنسان، نشكرك بنعمة الإيمان، نشكرك بنعمة الإحسان، نشكرك بنعمة الميزان، نشكرك بنعمة البرهان، نشكرك بنعمة الفرقان، نشكرك بنعمة القرآن، نشكرك بنعمة الرمضان، ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد، اللهم إياك نعبد وإياك نستعين، اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد. نرجو رحمتك في هذه الليلة المرجوعة، نرجو رحمتك في هذه الليلة المرفوعة، نرجو رحمتك في هذه الليلة المغفرة، نرجو رحمتك في هذه الليلة المباركة. إنا أنزلناه في ليلة القدر، نرجو رحمتك في هذه الليلة القدر، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. نرجو رحمتك في هذه الليلة التنزيل القرآن، نرجو رحمتك في هذه الليلة التنزيل الشفاء. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين ومرضى المسلمين في هذه الليلة التنزيل الشفاء. اللهم اشفع صدورنا بالقرآن، اللهم اشفع قلوبنا بالقرآن، اللهم نور صدورنا بالقرآن، اللهم نور قلوبنا بالقرآن، اللهم نور حياتنا بالقرآن، اللهم نور قبورنا بالقرآن. لا تقنطوا من رحمة الله، نرجو رحمتك في هذه الليلة التنزيل الرحمة. اللهم ارحمنا في هذه الليلة الرحمة، اللهم أكرمنا في هذه الليلة الكريمة، اللهم أعزنا في هذه الليلة التعظيمة. أنت المعز، أنت الغني، أنت المغني، أنت الوهاب، أنت الرزاق، أنت الفتاح، أنت العليم، أنت الحكيم، أنت الرحيم، أنت الكريم، أنت الله لا إله إلا الله الملك الحق المبين. محمد رسول الله، محمد رسول الله، رحمة للعالمين، رحمة للعالمين، عبدك الكريم في العالمين. ونخشى عذابك، إن عذابها كان غراما، إنها ساءت مستقرا ومقاما، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم، ونعوذ بك من عذاب القبر، ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال، ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك.
اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من نفخ الشياطين، ونعوذ بك من نفس الشياطين، ونعوذ بك من دنس الشياطين، ونعوذ بك من ظل الشياطين. اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك، وعافنا قبل ذلك. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وألف بين قلوبهم، وألف بين قلوبهم، وألف بين قلوبهم، وأصلح ذات بينهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم لعن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وشتت شملهم ودمر ديارهم وخرق بنيانهم وزلزل أقدامهم وفرق جمعهم، وأنزل بهم بعثك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم نجنا برحمتك من القوم المجرمين، ونجنا برحمتك من القوم المنافقين، ونجنا برحمتك من القوم المفسدين، ونجنا برحمتك من القوم الفاسقين، ونجنا برحمتك من القوم الفاجرين، ونجنا برحمتك من القوم الساحرين، ونجنا برحمتك من القوم الحاسدين، ونجنا برحمتك من القوم الكاذبين، ونجنا برحمتك من القوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا. اللهم انصرنا على من أعدانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم ارحمنا عند الموت، اللهم احفظنا قبل الموت، اللهم اغفرنا بعد الموت. اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. اللهم ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. اللهم ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعتق رقابنا من النار. اللهم أعتق رقاب أبينا وأمهاتنا من النار. اللهم باعد بيننا وبين نارك. اللهم باعد بيننا وبين نار الدنيا والآخرة. اللهم أيد الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم. اللهم اخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. اللهم تقبل صيامنا. اللهم تقبل قيامنا. اللهم تقبل ركوعنا. اللهم تقبل سجودنا. اللهم تقبل قعودنا. اللهم تقبل تلاوة كتابك الكريم في الشهر الكريم. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا واردنا وارض عنا يا رب العالمين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم تقبل نداءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا إنك سميع مجيب الدعوات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وسلم اللهم على أشرف الأنبياء والمرسلين. وسلم اللهم على جميع الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.